اذا مازال ما درتوش بهذه الطريقه راكم تعطيو كوريه الجينوس باسهل طريقه والمقادير مضبوطه بالمغرفه رايحين توجدوها لنا والبنه دايره حاله. شوفوا لي هذيك الطراوه من الداخل كيفاش راح نديروا في ريسيبيون تاعنا. راح نديروا 5 حبات تاع البيض لهنا يكونوا بدرجه حراره الغرفه. راح نزيد لها رشه تاع الملح وزيدوا عليها 6 مغارف كبار تاع السكر. طلعوا الخليط تاعكم حتى يطلع معكم لمده 7 دقائق ويتبدل اللون ديالو. رايحين تزيدوا عليهم 4 مغارف تاع كبار تاع الزيت وتضيفوا الكميه تاعكم تاع الفارينه اللي 6 مغارف يكونوا كبار ثاني يكونوا بومبي. راح نزيدوا لهم لافاني وزيدوا كيس خميره الحلويات. تخلطوا المقادير تاعكم غير بالعقل يعني من تحت للفوق بلا ما تطيحوا هذيك لاموس ديالكم. كي توجد معكم في السنيوه اللي تكونوا دهنتوها بشويه تاع الزيت زيدوا لها شويه تاع الفارينه يعني رشه خفيفه وتفروا كامل هذيك الجينوز ديالكم على 180 درجه حتى تطيب معكم لمده 10 دقائق وتدي هذيك التحميره. لهنا بعد ما تطيب معكم راح نديروا لهنا السربيته ديالكم. تخلوا يعني هذيك الجينوز تاعكم تبرد مليح. لازم تبرد مليح باش تخرج كامل هذيك لافافور ديالها. لهنا كنت وجدت كريمه الزبده. اذا حبيتوا الوصفه خلوا لي في لي كومونتير. تفتوا كامل هذيك الجينوز ديالكم وتجيبوا الاشوار لهنا. رايحين تميكسوا هذيك الجينوز باش تحصلوا على هذا القوام. لهنا تليموا هذيك لاكريم وبغ تزيدوا غير بالكميه قليله باش ما تفوتكمش بزاف. كي تشوفوها لهنا تليمت معاكم رايحين تخلوها تبرد. لازم تبرد باش تقدروا تشكلوا الكوريا ديالكم وتعاودوا تخلوهم في الكونجيلاتور باش يشدوا روحهم مليح. من بعد تكونوا وجدتوا كلاصاج تاعكم غورموند لهنا اللي كنت ذوب الشيكولا تاع زيت شويه تاع المكسرات وراهي واجده. تكلاصيهم وتقدموهم بشاي طيبه. تلاقاو في بوصه جديده. تهلاو ليكيب.